طب والله اللي بيحصل ده عيب. جماهير الاهلي وجماهير الزمالك وكانهم في حرب مع بعض. نسيوا ان الاهلي والزمالك بيمثلوا مصر في افريقيا. كام يوم كان الزمالك بيلعب مع المريخ السوداني والاهلي بيلعب مع الهلال السوداني. الاهلي اتغلب والزمالك اتعادل، وجماهير الاهلي تحفيل على الزمالك وجماهير الزمالك تحفيل على الاهلي، وكاننا اعداء. المهم، جماهير بتخبط في بعض عادي. بس الاستاذ المحترم ابراهيم المنيسي، نسمع كده هو بيقول ايه الاول وبعد كده نرد. السؤال في الناحيه الثانيه، ليه الاتحاد الافريقي وليه الهلال بيلعب بدون جمهور؟ والامتى الهلال ويطلع على مرتضى منصور نفسه رئيس نادي الزمالك يطلع يقول كده؟ ليه الهلال بيلعب بدون جمهور؟ انت مالك انت ايه دخلك؟ انتوا بتدوروا على السودانيين، ايه اللي سخنهم وايه اللي شحنهم؟ شوفوا البهوات اللي هنا. يعني راجعوا اللي قالوه، راجعوا اللي قالوا مرتضى منصور واللي قالته برامج رياضيه هنا. متبنيين السؤال ليه الهلال بيلعب بدون جمهور؟ انت بتقول مرتضى منصور بيسال هو الهلال لعب بدون جمهور ليه؟ اي حد بيسال سؤال. هو انا قلت لا دخلوا جمهور؟ الراجل سال بيسال ليه، هو ماله مال الاهلي؟ وبيقول ان السبب في المشاكل اللي حصلت في السودان مكالمه مرتضى منصور، هو اللي شحن الجماهير السودانيه. استاذ ابراهيم، حضرتك ما شفتش الماتش. جماهير السودان مين اللي كانت مشحونه؟ هو انت شايف ان محمد الشناوي ده تبع السودان؟ محمد الشناوي اللي من اول الماتش اتخانق مع الدكتور بتاع السودان مرتين، واول صفاره النهايه طلع ورا الدكتور عشان يضربه. هو ده جماهير السودان هي اللي كانت مشحونه من كلام مرتضى منصور؟ وبتقول مالكم مال الاهلي؟ ده انت طلعت بعثه النادي الاهلي عشان تتكلم على الاهلي في كاس العالم، كنت سايب الاهلي وبتتكلم على هزايم الزمالك وبتتريق على هزايم الزمالك. هو مين اللي بيشحن مين؟ يا ريت انت واللي زيك تسيبوا الاهلي والزمالك في حالهم، الله يصلح حالكم، انتوا اللي بتشحنوا الجماهير. شكرا لكم.